السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله راح نناقش وحدة إنتاج الهيدروجين في المصافي النفطية من الغاز الطبيعي والهيدروكربونات الخفيفة بشكل موجز. بعدها نسوي محاكاة للوحدة ومتغيرات البروسيس. وياكم المهندس مسلم عبد الله علي. أهلا وسهلا بكم. خلال تصفح المواقع واليوتيوب ما لقيت موديلنج لوحدة إنتاج الهيدروجين، فقط مجرد صور ضمن مقالات من عمليات صناعية مختلفة وبشكل غير مفصل. يعني حتى ضمن لايبر الأسبن هايسز أو الأسبن بلس لا يوجد لحد الآن هذا الموديلنج بشكل يعتمد به. نبلش بالشرح وراح نختصر قدر الإمكان، بعدها نبدأ بالهايسز. يعتبر الهيدروجين مصدر للطاقة النظيفة وأحد الطرق النظيفة والواعدة في التوجه العالمي للتخلي عن الوقود الأحفوري إلى الطاقة النظيفة ومواجهة التغير المناخي. بهذا الفيديو راح نناقش أحد أشهر طرق إنتاج الهيدروجين في المصافي النفطية. تستعمل طاقة الهيدروجين في التدفئة وتوليد الطاقة الكهربائية وتصنيع الأمونيا والأسمدة، وتستعمل كوقود للمصانع ووقود لصواريخ الفضاء نتيجة للدفع الهائل الناتج عن احتراق الهيدروجين مع الأكسجين، إضافة إلى تكرير المعادن، وتستعمل كوقود للمركبات التي تعمل بخلايا الوقود الهيدروجيني. طرق إنتاج الهيدروجين: يصنف الهيدروجين المنتج إلى 3 ألوان حسب طريقة إنتاجه ونسبة الانبعاثات، يعني نفس الهيدروجين ونفس التركيب الكيميائي، بس الاختلاف بعملية الإنتاج. لكل طريقة لون حسب انبعاثات الغازات الدفيئة. الهيدروجين الأسود أو الرمادي هو الهيدروجين الذي يتم إنتاجه من التكسير البخاري للغاز الطبيعي والهيدروكربونات الخفيفة أو عملية الغازيفيكيشن للفحم والبايوماس. ويكون فيه نسبة انبعاثات عالية من ثاني أكسيد الكربون، وهذا الشيء طبيعي نتيجة لاستخدام الوقود الأحفوري. وحاليا هو أكثر الطرق الشائعة لإنتاج الهيدروجين. الهيدروجين الأزرق نفس طريقة إنتاج الهيدروجين الأسود أو الرمادي، لكن يحتوي على تقنية CCS، واللي هي كربون كابتشر أند ستورج، حيث يتم التقاط ثاني أكسيد الكربون وتخزينه أو ضخه في باطن الأرض في عملية الانهاس أويل ريكفري، حيث يساعد في تقليل الشد السطحي للنفط وتقليل اللزوجة، أو استخدامه في عمليات صناعية أخرى. كذلك هم يستخدم في الزراعة المغطاة، حيث أنه نسبة CO2 العالية تزيد من الإنتاج الزراعي. أما الهيدروجين الأخضر يتم إنتاجه في التحلل الكهربائي للماء النقي من الكهرباء المنتجة من الطاقة المتجددة فقط، اللي هي الرياح والطاقة الشمسية وغيرها من الطاقات المتجددة. ويسمى الهيدروجين أصفر عندما يكون إنتاجه من الطاقة الكهربائية الناتجة من المحطات النووية. لكن هسه احنا نحكي عن الهيدروجين الأخضر. حاليا تكلفة إنتاجه عالية والأبحاث مستمرة حتى يكون سعره مناسب للإنتاج العالمي التجاري. بعد ذلك يتم ضخه في شبكة التوزيع واستعماله في عدة مجالات: النقل، صناعة كيميائية، وتوليد الطاقة وخزنها، إضافة إلى التسيير وتصدير. مصادر إنتاج الهيدروجين وعمليات المستخدمة: الهيدروجين الرمادي مثل ما قلنا من الغاز الطبيعي أو الهيدروكربونات الخفيفة بعملية التكسير البخاري للميثان اللي راح نناقشها بهذا البرزنتيشن. عملية الغازيفيكيشن للفحم ومخلفات المصافي الثقيلة، يقصد بها المخلفات الثقيلة الناتجة مثل أسفلت، عملية من دي أسفلتنج يونت، مرات يسوي لها غازيفيكيشن ويحولون مخلفات عديمة القيمة والثقيلة إلى طاقة ومواد ذات قيمة عالية بعملية التغويز، اللي هي مفاعل الغازيفاير، حيث يتم رفع درجة حرارة والضغط إلى درجات عالية لإنتاج الغاز الصناعي اللي هو السينغاز. وعملية التحلل الكهربائي اللي هي أما من الطاقة المتجددة يكون الهيدروجين أخضر، أو من الطاقة النووية ويكون الهيدروجين أصفر. كذلك يوجد عندنا تحلل الحرارة اللاهوائي البايروليسيس للكتلة الحيوية، والذي يسمى بالهيدروجين الفيروزي، أو التحلل الحراري للغاز الطبيعي. هسه احنا راح نركز على
أول طريقة اللي هي الغاز الطبيعي. مثل ما جاي تشوفون يتم استخراج الغاز الطبيعي أو الميثان، بعد ذلك التكسير البخاري لإنتاج الغاز الصناعي أو السينغاز اللي هو CO إضافة إلى ال H2. بعد ذلك يتم خزن CO2 أو التقاطه، بعد ذلك إنتاج الهيدروجين وتخزينه أو تصديره. الغاز الطبيعي من تكسير البخاري الغاز الطبيعي ينتج السينغاز، يدخل في عمليات صناعية مختلفة مثل غاز تو ليكويد فيول اللي تشمل الديزل والجيت فيول نفسه والزيوت، إضافة إلى إنتاج الهيدروجين اللي راح نناقشه، يدخل في تصنيع الأمونيا وكوقود المركبات الهيدروجينية، مركبات الوقود الهيدروجيني، وإضافة إلى صناعات أخرى مثل الدايميثيل إيثر وتصنيع الميثانول الذي يدخل في عدة صناعات أخرى. الطلب العالمي على الهيدروجين 65%، وهي النسبة الأكبر لصناعة الأمونيا والراتنجات مثل ما جاي تشوفون اللي هي باللون الأزرق الغامق. 25% يستهلك بالمصافي بعمليات الهدرجة والتكسير بالهيدروجين وتنقية المشتقات. وكلما كان النفط ثقيل وأكثر حموضة يزيد من استهلاك الهيدروجين، وبالعكس. يعني تعرفون أنه النفط الثقيل يحتوي على محتوى كبريتي أعلى، أو إضافة إلى التكسير الهيدروجيني فيزيد استهلاك الهيدروجين في المصافي عكس النفط الخفيف. و10% للصناعات الفولاذية والستيل والصناعات الأخرى. راح نركز احنا على المصافي. هناك عدة مصادر للهيدروجين رئيسية للهيدروجين منتج في المصافي. الأول من وحدة التكسير البخاري للميثان اللي راح نسوي لها سيميوليشن، ومن الغاز الطبيعي طبعا أو الهيدروكربونات الخفيفة، وعملية استرجاع الهيدروجين من الأوف غاز. يقصد بها الأوف غاز ناتج من CDU اللي هو يسوي عملية استرجاع بثلاث تقنيات، أما كرايوجينيك أو تقنية ال BSA Pressure Swing Absorption، أو عملية الممبرين تنقية باستخدام الممبرين. recover from syngas، نقصد به syngas انه يسوون عملية gasification للمخلفات المصفى الثقيلة اللي هي عديمة القيمة، ويتم تحويلها الى طاقة ووقود. هذا بلوك فلو دايجرام مبسط للمصفى، انه نلاحظ الوحدات التي تستهلك الهيدروجين بالخط الازرق المقطع اللي هي الايزومرايزيشن والهدرجة النفثة وهدرجة الكيروسين، إضافة إلى الهيدروكراكر. وهناك عمليات تنتج الهيدروجين مثل الكاتاليتيك ريفورمر بالخط الأزرق المتصل، وإضافة إلى فلويد كاتاليتيك كراكينج، كلاوس بلانت اللي هي وحدة استرجاع الكبريت هاي تستهلك أكسجين. الكوكر أو الفيز بريكر تنتج هيدروجين. ستيم ريفورمينج بشكل مبسط، يدخل الناتشرال غاز مع البخار عالي الضغط والحرارة لإنتاج غاز الاصطناع اللي هو أحادي أكسيد الكربون إضافة إلى الهيدروجين. بعد ذلك يتم تنقية الهيدروجين وإزالة ال CO2 وأكاسيد الكربون لإنتاج الهيدروجين النقي بنسبة نقاوة تصل إلى 98%. بلوك فلو دايجرام للعملية. هنا راح يصير عندنا فرن التكسير البخاري اللي هو الريفورمر، ياخذ حرارة مالته من الفرن من شنو الفيد الداخل إليه اللي هو الهواء والوقود، والريسايكل من عملية بريشر سوينج ابزوربشن، إضافة إلى الفيد الداخل اللي هو الناتشرال غاز يسوي عملية التكسير البخاري، والستيم عالي الضغط والحرارة من وحدة ستيم جنريتر. بعد طبعا الغاز هنا يسوي عملية ديسلفرايزيشن قبلها، تنقيته من الشوائب حتى لا يصير عندنا تسمم بالكاتاليست. والوقود اللي يدخل للتكسير البخاري يطلع على شكل فلو غاز، وهنا اللي هي تصير بعثات الكربون. هذا العيب الرئيسي بعملية ستيم ميثان ريفورمينج. اما يسوي له التقاط هنا او يعوفونه، يعني يصير بنسبة عالية من الكربون ايميشن.
بعد ذلك غاز الاصطناعي اللي هو CO والهيدروجين يدخل عملية الشفت كونفرتر، اللي هي تكون على مرحلة واحدة أو مرحلتين أو 3 مراحل حسب التصميم. بعد ذلك ينتج عندنا الهيدروجين. بعد هم ندخل وحدة تنقية أخرى اللي هي BSA، أو وغير تصميم يستخدم ال CO2 removal أو الميثانيتر. راح نجيها نبسطها بشكل أكثر. مثل ما جاي تشوفون الريفورمر راح يدخل الميثان أو الهيدروكربونات الخفيفة بعد عملية ديسلفرايزيشن، حيث يكون نقي وخالي من الكبريت حتى ما يصير عندنا تسمم بالكاتاليست، إضافة إلى البخار عالي الضغط والحرارة من وحدة الستيم جنريتر. هنا المفاعل الريفورمر يحتوي على عامل مساعد من النيكل. بعد التفاعل اللي هو التكسير البخاري، الميثان والبخار لإنتاج غاز الصناعي اللي هو السينغاز CO أحاد أكسيد الكربون بالإضافة إلى الهيدروجين. بعد ذلك ينتقل إلى الشافت كونفرتر، والذي يعني أما على مرحلة واحدة أو على مرحلتين أو 3 مراحل لتحويل CO. مثل ما تعرفون انه CO غاز عديم اللون والرائحة وغاز سام، ف تسوي تفاعل الشفت كونفرتر لتحويل CO إلى CO2 بالإضافة إلى كمية إضافية من الهيدروجين حتى يزيد نوصل أقصى عائد من الهيدروجين. بعد ذلك لوحدة الأمين بلانت لإزالة ال CO2 اللي هو نستخدم بها العفو السولفنت مثل إيثانول أمين، ويخرج الغاز النقي اللي هو سويت غاز يدخل إلى الميثانيتر. الميثانيتر وظيفته تحويل ما تبقى من أكاسيد الكربون إلى ميثان اللي هو ذو قيمة عالية نستخدمه بالريسايكل و H2O. وإذا تلاحظون أن هذا التفاعل هو عكس هذا التفاعل. بعدين يحتوي على ندخل الفلاش تانك عمليات الفصل. شوفوا النقاوة مال الهيدروجين توصل 95%. وهذا الميثان نسوي له ريسايكل. مراحل ستيم ميثان ريفورمينج. أول مثل ما قلنا ريفورمر يدخل غاز طبيعي وهيدروكربونات خفيفة وستيم على الضغط والحرارة، والفيول اللي هو جاينا من الفرن. هاي تمبريتشر شيفت ولو تمبريتشر. هسه مثلا هنا على مرحلتين فقط، يعني هنا هاي المرحلة الأولى هاي تمبريتشر شيفت كونفرتر ولو تمبريتشر شيفت كونفرتر. طبعا هنا ليش سووا مرحلتين؟ اولا راح يستخدمون بالمرحلة الاولى الهاي تمبريتشر شيفت كونفرتر عامل مساعد من نوعية رخيصة اللي هو من اكاسيد الحديد او اكاسيد الكروم يمكن. وهنا لو تمبريتشر شيفت كونفرتر راح يستخدمون وياه عامل مساعد من نوعية غالية اللي هي من النحاس وغير مواد غالية. فهم بهاي الطريقة راح يمنعون تسمم عامل مساعد الغالي الثمن، اضافة الى يحصلون على اقصى عائد من الهيدروجين. واكو 3 مراحل بس احنا راح نركز على المرحلتين. ليش نبدأ من البداية؟ هنا ستيم يدخل من على الضغط والحرارة، فرن التكسير البخاري، ناتشرال غاز بعد عملية ديسلفرايزيشن، والفيول هنا ستيم ميثان ريفورمر مثل ما قلنا. هنا هيت انتجريشن بالمبادلات الحرارية، يعني عملية حتى ما نقلل الهيت لوسز إلى أقصى ما يمكن. بعد الشفت كونفرتر نحاول نفصل المياه، نسوي له كولر وهنا كوندنسر فتنفصل المياه. بعدها لوحدة الأمين اللي هي CO2 removal، بعد ذلك إلى الميثانيتر، وهنا الهيدروجين. هنا تقدر هاي أخير وحدتين تستبدلهم بالBSA، بس احنا راح بالمحاكاة نشتغل على CO2 removal والميثانيتر. هنا وحدة الأمين بلانت، واعتقد هي بسيطة يعني مجرد سينغاز يدخل، وهنا عندك سولفنت اللي هو مثل ايثانول امين، وعندك تريتد غاز طالع منه والاسيد غاز طالع منه، وموجودة محاكاتها باليوتيوب وهواي يعني شفت شرح عليها. هذا التصميم اللي راح نعتمد عليه بالهايسز.
reforming وهاي temperature shift ولو temperature hydrogen purification والميثانيشن reactor. هذا تصميم ثاني لوحدة إنتاج وحدة تكسير البخار لغاز طبيعي، إنه ما مخلي ميثانيتر ولا مخلي CO2 removal، مخلي BSA unit اللي هي pressure swing absorption، وهاي التقنية حديثة تعتمد عليها المصافي الحديثة. وهنا عندك مرحلة واحدة للشفت كونفرتر، هاي temperature shift converter واحدة، يعني ماكو لو temperature shift converter. والهيت انتجريشن ونقاوة الهيدروجين تصل إلى 99.9، يعني نقاوة أكثر من ذاك التصميم، العفو. هاي البي اس اي يونت متكونة من 4 استيابات. هنا الغاز الأوف غاز هنا اللي يحتوي على الملوثات، اللي أقصد أكاسيد الكربون والميثان. وهنا الهيدروجين على النقاوة. هنا سمول سكيل الاس ام ار رياكتر، فرن التكسير البخاري بحجم صغير، يدخل نشر الغاز والاستمرار الضغط والحرارة. هنا يدخل الوقود. وهنا يحتوي على الكاتاليست اللي هو قلنا من النيكل بالتيوب ذني. وهنا الفلو غاز يطلع. وهنا الريفورميت او بالاحرى السين غاز اللي هو الهيدروجين اضافة الى حادي اكسيد الكربون. هذا لارج سكيل، حيث يكون كمية انتاج الهيدروجين اكبر واستهلاك الوقود اكبر، يعني حجم اكبر من ذاك. هذا البرنر. وهنا الريفورمر تيوب وغرف الاشتعال. ان شاء الله راح نبلش بالمحاكاة. الكمبوننت عندنا ميثان، هيدروجين، حادي او ثاني اكسيد الكربون، حادي اكسيد الكربون، نيتروجين، اكسجين. وهاي اوبريتنج بارامتر الاس ام ار بروسيس. وعندنا هنا التفاعلات. اول تفاعلين اكيوليبريوم، والثاني تفاعلين كونفرجن. نقصد بالاكيوليبريوم يعني يصير ريفيرسبل، بتواجد ظروف معينة ينتج يكون يكون النواتج، وظروف أخرى يرجع يسوي يكون المتفاعلات. هنا راح يصير اندو ثيرميك مواصل الحرارة، هنا اكسوثيرميك باعث للحرارة، وبقية كلها باعث للحرارة. بس أول تفاعل هو التكسير البخاري يكون اندو ثيرميك مواصل الحرارة بدرجة عالية، يعني يحتاج حرارة عالية جدا ليكون المتفاعلات النواتج قصدي. وراح نلاحظ بالسيميوليشن انه هذا التفاعل عكس هذا التفاعل، انه يكون رياكشن هيت هنا بالسالب بينما هنا بالموجب. نبدأ بالهايسز ونضيف العناصر. الميثان هو CH4، عفوا. إضافة إلى CO2، CO، هيدروجين، H2O، أكسجين، نيتروجين. طبعا الأكسجين والنيتروجين على مود الفرن لأنه راح يصير بيه تفاعل احتراق. فلويد باكج بينج روبنسون.
الرياكشن عندنا 4 تفاعلات. تفاعل الريفورمر والشيفت كونفرتر اضافة للميثانيتر والكومبوزيشن. الريفورمر اللي هو CH4 تفاعل اكيوليبريوم بالاضافة للبخار ينتج لنا السينغاز. تفاعل اكيوليبريوم نجي لللايبرري. شوفون التفاعل هذه نطي ادد حاليا اشتغل تلقائيا. هو عرف كي ايكوفالنت ومقابل درجات الحرارة. التي مقابل كي ايكوفالنت هو واحد عرفها من المكتبة الخاصة بالهايسز. هنا هي رياكشن هيت شوفوها موجبة. نجي نسميه ريفورمر مثلا، ريفورم واحد. نضيف التفاعل الثاني اللي هو هم اكيوليبريوم اللي هو الشيفت كونفرتر CO زائد H2O يعطينا CO2 زائد H2. واللي قلنا هو يحول أحادي أكسيد الكربون إلى هيدروجين إضافي. تفاعل أو يسمونه بالتسمية القديمة غاز ماء شيفت كونفرتر أو هيك أعتقد، غاز ووتر شيفت كونفرتر. كوليبريوم نعطي هنا تسمية الشيفت. نروح للليبري هذه تحويل CO2 إلى CO2 زائد H2 عفوا CO إلى CO2 زائد H2. طيب أوكي. نسويها equilibrium مثلا، هي تحتوي على تفاعلات equilibrium. لحد الآن ما اشتغل لأن ما ضايف لها فلويد باكج. ضيف لها منها فلويد باكج هي بينج روبنسون. تمام. هاي سيت 1 رياكشن سيت 1. بعد عندنا تفاعلين اللي هن الكونفرجن ميثانيتر والكومبوزيشن. نسوي وحدة جديدة نسميها مثلا conversion. نضيف التفاعل الأول وتفاعل conversion. التفاعل الأول هو تحول ال CO زائد 3H2 إلى ماء وميثان. CO زائد 3H2 يعطينا ماء ميثان. هنا بما انه متفاعلات نعطي سالب واحد. هنا زائد 3H2 سالب 3 ماء واحد ميثان واحد. البيس كومبوننت هنا اقصد الكونفرجن نسبة التحول 100. نشتغل عندنا تفاعل بيس كومبوننت اكيد هو احادي اكسيد الكربون. هذا مثلا نسميه ميثانيتر.
نضيف التفاعل الثاني اللي هو الكومبوزيشن. الكومبوزيشن هو تفاعل احتراق الميثان لإنتاج ال CO2 والماء. CH4 زائد 2O ميثان زائد أكسجين لإنتاج CO2 إضافة 2H2O. -1 -2 واحد عفوا هنا -2. بيس كومبوننت نسبة التحول 100%. راح اشتغل بالتفاعل نسميه مثلا composition. نضيف له فلويد باكج. خلصنا الرياكشن نروح للسيميوليشن. نضيف ستريم الناتشرال غاز او الهيدروكربونات خفيفة. احنا بهاي الحالة راح ناخذ بس الميثان انه بيوريتي ناتشرال غاز بدون هيدروكربونات خفيفة. ناخذ الفيد مال ستيم. نجي للظروف مالت نسوي هيج. الميثان عند درجة حرارة 510 سيليزي و28.5 بار. نمص فلوريت مالته 800 كيلوغرام بر اور. كومبوزيشن يعطيني ميثان 1. الستيم ظروف التشغيلية اقصد الكونديشن مالته هم 510 لكن الضغط 30 بار. الفلوريت مال الستيم راح نخليه يعتمد على الناتشرال غاز. نكتب NG feed ستيم. مثل ما ذكرنا احنا بالبرزنتيشن هنا الناتشرال غاز والستيم لازم الستيم يكون نسبة يسموها الكربون ستيم ريشيو، بأنه يكون الفيد مال الستيم أعلى من الناتشرال غاز، حيث تكون النسبة من 2.5 مينيموم إلى 5 ماكسيموم، حتى ما يصير هنا تفحم للهيدروكربونات داخل التكسير البخاري. فدائما يصير خط الستيم المولر فلو ريت مالته أعلى من الناتشرال غاز بنسبة من 2.5 إلى 5. فناخذ أداة السيت. شنو نريد يعتمد عليه اللي هو NG feed مولر فلو ريت مولر فلو اللي هو ستيم قصدي. قد الباراميتر نعطيه مثلا 4.
ستيم. لا عفوا، هنا نختار 2 مولر فلو ريت، مولر فلو، ونمسحها منه ونختار مولر فلو ريت، وهنا نشغل غاز. ايش قد قلنا؟ 4. س- 800. هنا الكومبوزيشن مالته قلنا H2O1. اوكي، بس اشتغل. مثل ما جاي تشوفون المولر فلو ريت للغاز 49.87 كيلوغرام مول على اور، وهنا 199.5. يعني ليش؟ لانه هذا ضربناه 4 مرات في 4 اللي هي النسبة كربون ستيم ريشيو، حتى نحصل على مولر فلو ريت للستيم حتى ما يصير تفاحم. بعدها ناخذ ميكسر، هنا نجي فيد اوتلت ريفورمر فيد. الورك شيت انه مثل ما قلنا ريفورمر فيد او ما تسميه ريفورمر فيد، تسمي غير تسمية حتى تصير مثل الجدول. مثلا ورك شيت هذا نسميه 1 مثلا. بعدها ناخذ هيت اكسشينجر او الهيتر النت مالته اللي هو 1، الاوتلت ريفورمر فيد. الريفورمر ميكسد فيد تو ريفورمر 649 درجة حرارته و27 بار. بار. هسه نضيف الريفورمر اللي هو تفاعل مفاعل إكوليبريوم. هذه نعطيه خط انرجي، خله هنا هيك. فورمة غاز مثلا نسمي او حسب الجدول فورمة غاز 115 سيليزيو 19.5 بار. نضيف الرياكشن، ناخذ التفاعلات الإكوليبريوم، ومن الإكوليبريوم ناخذ ريفورمر. ورك شيت 115 سيزي، وهنا قد قلنا الضغط 19.5 بار، يعني ايش قد نزل من 27 إلى 19.5.
ديزاين ونروح للباراميتر، نضيف 7.5 بار. سبعة ونص بار، هاي صار 19.5. بعد ذلك اللي هسه خلصنا احنا الريفورمر، هاي المكسر هنا سويناه. الانيرجي فيد راح نشوفه نسوي الفرن بعدين بالمحاكاة لما يطلع لنا فلو غاز. هسه نروح للشفت كونفرتر اللي هو على مرحلتين. هسه نضيف الهاي تمبرتشر شفت كونفرتر بالبداية، بعدين نسوي اللو تمبرتشر. قبل الهاي تمبرتشر يوجد هنا كولر، قلنا هذا تفاعل ماس الحرارة، ذن التفاعلات بعثات الحرارة. هنا الكولر اكيد راح يتبادل مع خط ثاني من العملية بحيث يتبرد، يعني يستعملون هنا هيت اكسشينجر، بس احنا راح نستخدم كولر. الكولر ورك شيت. الخارج cooled gas to shift high temperature shift، بنسوي احنا cooled gas to HT. الورك شيت مالته ايش قد الضغط والحرارة، 350 ب19 بار. بعدها نضيف ال high temperature shift converter اللي هو هم تفاعل equilibrium، نعطيه energy stream. الخارج من ال high temperature shift cooled feed to LT shift، مثلا نسميه cooled gas to LT. نعطيه اي رقم، هذا هنا الجو مو مهم. الرياكشن نضيفه اللي هو هم equilibrium بس مو ريفورمر، راح نضيفه شيفت اللي هو تفاعل احادي اكسيد الكربون لانتاج كمية اضافية من الهيدروجين. الورك شيت شنو الظروف، 204 سيزي ب18 بار. سيزي وهنا برشر دروب جاي يعطيني يعني 19 غير قابل للتغيير. الثلاثي منها بارامتر 1 بار او 100 كيلو باسكال نفس الشي. ورك شيت 18 بار هذا هو. مثل ما جاي تشوفون هاي التمبرتشر شيفت كونفرتر يدخل كولر مرة ثانية ويدخل لنا اللو تمبرتشر، بعدين الامين بلانت. نضيف مرة ثانية كولر. انرجي ستريم
شنو اسمه الفيد الخارج shifted gas to purification وظروفه 213 ب17 بار. gas مثل ما جاي تشوفون انه الكومبوزيشن للغاز الداخل لعمليات البيوريفيكيشن يحتوي على الميثان واضافة الى CO2 والCO، يعني بعدنا ما متخلصين، لازم نتخلص من ذني، والهيدروجين ويحتوي على المياه. هسه بداية لازم نتخلص من الماء، فشنو نضيف؟ العفو، نضيف قبلها اللو تمبريتشر شيفت كونفرتر طبعا. هذا هنا غير اسمه، اسفين على الخطأ، goes to LT. نضيف اللو تمبريتشر شيفت كونفرتر اللي هو هم equilibrium touch energy stream. هنا راح تقولي شنو الاختلاف، يعني ليش سويت على مرحلتين؟ مثل ما ذكرنا بالمحاكاة المتقدمة يضيفون كاتاليست، احنا ما راح نضيف الكاتاليست بحيث انه يحصلون اقصى عائد من الهيدروجين. هناك كاتاليست قلنا من نوعية رخيصة وهناك كاتاليست من نوعية غالية، واذا سووا محاكاة لل بس مرحلة واحدة شوف الفرق، انه كمية الهيدروجين المنتج من المرحلتين اكبر. الرياكشن equilibrium shift worksheet هنا. قبلها نضيف gas to purification، gas to condenser مثلا، ظروف التشغيلية مالته 213 بس 17 بار. 213 العفو، هنا اشتبهنا، الخط الخارج الريفورمر جاز يكون درجة حرارته 815، فاحنا خلينا درجة حرارة هذا لهذا من 815 دخل كولر بحيث يصير 204 سيليزيا و18 بار. هنا الضغط مالته 18.5 على افتراض انه برشر دروب هنا 50 كيلو باسكال. بعدها نجي غاز تو بيوريفيكيشن اللي هو نشوف شنو مواصفاته. او الغاز تو كوندنسر هنا 213 ب17 بار. LT شيفت 204 هنا 204 213 سيليزيا. الضغط 17 بار.
ديزاين بارامتر 100 كيلو باسكال. مثل ما جاي يشوفون انه بالورك شيت كولد غاز كانت 350 صارت درجة حرارته 815. هذا يدل انه تفاعل اكسوثيرميك، يعني الدلتا اتش سالبة، تفاعل باعث الحرارة بدرجة كبيرة. بعد ذلك بردناه سويناه هنا 204 وهنا هم صارت درجة الحرارة ارتفعت بس بالنسبة أقل 213 سيليزي. ليش؟ لأن هنا لا ترجع للرياكشن نسبة التحول للسي او مثل ما جاي يشوفون 0.3. هنا نسبة التحول اشكال مثلا ما نسوي شوف الكومبوزيشن ما جاي يشوفون مص فلوريت كمية السيول المتبقية قليلة جدا، يعني كمية الهيدروجين كمية الH2 كلش عالية H2O. نسوي له عملية إزالة H2O، يعني نسبة هنا تحول أكبر من نسبة التحول هنا. هذا باريوم شفت قصة 4 بوينت هذا اكسوثيرميك. المهم الغاز الناتج قلنا يحتوي على كميات كبيرة من الماء، راح ندخله كولر. اوتلت سنسميه 5 اي من كان تسميته او 2. عفوا ما جاي يصير بريك كونكشن نسميه ستيم. كوندنسر نعطي انرجي الغاز الرايح للكوندنسر يجب تبريده لفصل الماء. يعني هنا ورك شيت غاز تو كوندنسر 213. انا اشتغلتها سابقا بالادجاست يونت، يعني ردت اخلي تريتد غاز خالي من الماء، فاعطاني درجة حرارة مثلا 5 سيليزي مثلا او 16 بار، ما اتذكر ايش قد طلعت لي بالادجستد يونت تول عفوا مثلا 16 بار. بعدها ندخلها كوندنسر اللي هو سيبريتر يعني قصدي. نسوي له تشينج ايكون هاي نعطيها تاتش H2O
نرجع نشوف هنا composition. نسبة ال H2 كلش قليلة، نسبة الميثان، نسبة CO2 CO تقريبا صفر، و نسبة ال H2O صفرت. بعد ذلك ندخل الأمين بلانت. اعتقد الفيديو صار كلش طويل، ففتحت الملف المشتغل انا سابقا، راجعه بشكل سريع. ايه هنا عندك ناتشرال غاز، سوينا له سيت بحيث انه المولر فلوريت مال ناتشرال غاز اذا تضربه في 4 يطلع لك المولر فلوريت مال الستيم. بعد تدخل ميكسر، الميكسر دخلناه هيت اكسشينجر او هيتر، لكنه بالواقع انه يتبادل مع الفلو غاز حتى يصير عملية تسخين. بعد ذلك الريفورمر قلنا تكسير البخار للميثان مع البخار على الضغط والحرارة، وعملية هو ماصل تفاعل ماصل الحرارة اللي هو اندوثيرميك، فيحتاج الناتج من ريفورمر غاز درجة حرارته 815 سيليزي، فنسوي له عملية تبادل حرارة بالهيت انتجريشن مع ستيم ثاني بالهيت اكسشينجر، بس احنا استخدمنا الهيتر الكولر عفوا. هنا الكولر سوى درجة حرارة 350 وضغط 19 بار، دخل الهاي تمبرتشر شيفت كونفرتر واللي هو تفاعل مالته تحويل CO الى CO2 وهيدروجين اضافي. نسبة التحول مالته هنا 71% للشيفت كونفرتر، بالشيفت كونفرتر الاول. بالشيفت كونفرتر ال LT كونفرتر نسبة التحول 93%، يعني ما تبقى كلش قليل من ال CO. هنا الورك شيت الستريم الخارج، نشوفون CO نسبته قليلة كلش، اللي راح نعالجها بالميثانيتور. بعد ذلك نريد نفصل الماء، دخلنا كولر بعدها سيبريتر، وهذا كله يمثل عبارة عن كوندنسر. هنا درجة الحرارة شلون عرفناها الخاصة بالفصل؟ دخلنا لوحدة ال adjust tool سوينا خذنا الستريم الاول درجة حرارة، والستريم الثاني اللي هو الخارج من السيبريتر ردنا المول فراكشن مال H2O يعني كلش مصفر، صفر او 1/100,000، فهو ضبط لنا درجة حرارته ستيب سايز 10 سيليزيا طبعا، وعدد الاتريشن 100. فنلاحظ هنا نسبة ال H2O كلش قليلة، فصلة تقريبا. نصف له H2O مقارنة ببقية الميثان و CO. نجي بعد ما فصلنا ال CO2 ندخل الامين بلانت. الامين بلانت طبعا حاولت انا ادخل تري كولوم ونشتغلها مثل ما هنا. هاي الامين بلانت السولفنت مثل ايثانول امين، وهنا فلو غاز، بس من دخلت مالتي باكج اللي هي امين باكج البرنامج علق، فاضطريت انه استخدم الكومبوننت سبلتر. كومبوننت سبلتر كل شغلها بسيط، يعني للاختصار تعرفون وقت وانه المالتي باكج ما اشتغلت عندي بالهايسز، فاشتغلت على الكومبوننت سبلتر انه رايد CO2 اوف يكون نسبة ال CO2 1 وهنا 0 بسويت غاز، ففصله. هسه اذا تشوفوا السويت غاز خالي من ال CO2 الصفر 0. حد الان الستريم هذا يحتوي على احادي اكسيد الكربون والميثان والهيدروجين. شلون نتخلص من احادي اكسيد الكربون؟ داخل الميثانيتور. الميثانيتور يحتوي على رياكشن نسبة التحول به 100% من احادي اكسيد الكربون. كومبوزيشن الفيد الداخل يحتوي على CO
مثل ما جاي تشوفون صفر البرودكت. الميثان نسبته زادت من 6 مثل ما جاي تشوفون انه النسبة مالته زادت. الهيدروجين بقى على نسبته يمكن تقريبا نفس الوضعية. بعد ما دخلنا الميثانيتور ندخل عملية البي اس اي، او مو بي اس اي، نستخدم كرايوجينيك او ميمبرين سبريشن اللي هي الفصل ال H2O. اقصد ال H2. ال H2 هنا البي اس اي محاكاته هم تحتاج وقت ومالت باكج. يعني هنا راح مثل ما تشوفون بريشر سوينج ابزوربشن هاي بالصورة. فاحنا للاختصار استخدمنا كومبوننت سبلتر. مثل ما جاي يشوفون الهيدروجين يحتوي فقط على الهيدروجين على النقاوة. المص فلوريت مالته 402 كيلوغرام بير اور. بقي الميثان نسوي له ريسايكل. ما جاي تشوفون يحتوي على الميثان فقط، نسبة قليلة من H2O. نسوي له ريسايكل. الريسايكل هذا اما دخله فرن بعملية كومبوزيشن مفاعل كونفرجن رياكتر. هذا الرياكشن مالته تفاعل نسبة التحول مالته 100%. ورك شيت كومبوزيشن يدخل لنا ميثان واكسجين تفاعل مع الاكسجين طبعا، وفلو غاز يحتوي على نيتروجين اضافة الى CO2 اكيد لان نواتج الاحتراق. فلو غاز درجة حرارته 1952 سيليزيوس، درجة حرارة عالية تقريبا، ونستفاد منها بالهيت انتجريشن. طبعا احنا بالاسبن بلس نقدر ندخل الفلو غاز قبل للريفورمر، بس بالاسبن هايسز يحتاج له شغل هواي يعني، فانا سويت له ريسايكل قبل المكسر. بعد الريسايكل راح تزيد كمية الناتشرال غاز الداخلي. اعذرونا على القصور، واي صارت هفوات هواي بالشرح، واي سؤال عندكم انا جاهز ان شاء الله، واي واحد يحتاج ملف المحاكاة بالخدمة. نحاول نتذكر اشياء يمكن نسيناها، بس وقت الفيديو صار كلش طويل تقريبا ساعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.